Welcome to يلا سبيك هاب. تعالوا معانا ناخد شوية كلمات. بصوا على جدول الكلمات اللي عندكم ده، شوية مهن. في كلمات عارفينها، كلمات مش عارفينها. موظف an employee. مهندس an engineer. محاسب an accountant. حد تقني IT وكده an IT technician. لو مهندس هيبقى IT engineer طبعا. جرسون waiter. محامي a lawyer. مدرب a trainer. مؤلف an author. مصمم a designer. خلي بالكم الكتابة بتاعتها. مدير a manager. تاجر a trader. مطرب singer. سواء رسام أو نقاش painter، شد على البي شوية painter. حارس guard. حلاق barber. العمود الثاني عندنا ضابط officer. وكيل نيابة prosecutor. قاضي judge. خلي بالنا الجي فيها دال في الأول judge. فنان عموما artist. سواق a driver. مترجم a translator. مترجم الفوري an interpreter. interpret يعني يفسر كمان. مسوق a marketer. عندنا مبرمج a programmer. ترزي tailor. كهربائي an electrician. ممثل an actor. ممثلة actress. ملحن composer. طباخ عموما cook، لكن رئيس طهى طباخ محترف أو تحت إيدي طباخين تانيين الشيف. كوافير هتبقى hairdresser. مضيف أو مضيفة flight attendant. ونروح على الصفحة اللي بعدها. نزود كمان مدرس teacher، وناظر المدرسة principal. طالب student، أستاذ professor. متدرب أو حد تحت التمرين عموما an apprentice. باحث يعني researcher. مساعد assistant. نروح الشاشة الأخيرة، الشاشة الصفراء. I say thank you. في عندنا إن شاء الله بنفس طريقة exclusive high quality videos. They are coming very soon. فيديوهات يا جماعة من الألف للياء، بالنسبة للمبتدئين، بالنسبة للمتوسطين، حتى المستويات المتقدمة، بوسائل الشرح يعني تكون معك الكلمات كاملة لأي موضوع. And see you soon. Thank you.